الناس ايش تنعاون هي الناس الله يسهل. قيمة كواريت ثاني زبار دابا بنادم ما يقدرش يبيع. السيدة دابا جات عندي قالت لي صرف لي 100 درهم، صرفت لها، مشات عند شغلها. جات عندي واحد السعايه قالت لك اودي علاش تقول لها راه ما تعطيلهاش. انا خويا انس نوسد بعدا تواجهنا الرسالة السلطات، تا الرسالة ذا مزواروت السلطات. الله يجازيكم بخير، الله يحفظكم، الله ينوركم، الخدمة ديالكم راه كديروها، ولكن كنتمناكم كنترجاوكم تهزوا علينا هاد الطلابه. دابا السيد ما يقدرش يجي يشري علينا على المحل، السيد الا كيشري عندي شي يشري علينا على المحل الا ما عطاروش كيعايرو كيزبل فيه. دابا هذا هو الاشكال اللي عندنا خويا انس. دابا بنادم ما يقدرش يبيع. السيدة دابا جات عندي قالت لي صرف لي 100 درهم، صرفت لها، مشات عند شغلها. جات عندي واحد السعايه قالت لك اودي علاش تقول لها راه ما تعطيلهاش. انا فين شفتك؟ قلت لها فين شفتك فين درت؟ زيد غادي ندوزو اخويا انس. هاد السيمانة عاود جات وحده كتشري عليا، جاو شي ناس صحاب الخارج، المهم ما عطاولهاش، بقات كتعايرهم. اش من سبب تعايرهم؟ دابا تعطي لي ولا نعايرك؟ دابا هذا هو الاشكال اللي عندنا خويا انس. شنو قالت لهم بالضبط اخويا فاش؟ شي هضرات من لا يعقل انس ديالي باش نقولوهم لك، باش نكونوا واضحين. انا نتحمل المسؤولية على هاد الهضرة وعارف ديك السعايه، وكنتمنى من السلطات يجمعوا لينا هاد السعايه. دابا المشكل ديال هاد السعايات كيديروا التجارة خويا انس. سير قلب شحال عندهم، سير قلب تلقى عندها البيلات، سير قلب تلقى عندها المرايل ديال الاخر. نمشيو بهذا الشيء اصاحبي. والخير مزيان، الخير ماشي انا ضد الخير وانا مع الخير، ولكن الخير سير ديرو في والديك، سير ديرو في شي واحد جارك ما عندوش، ولا شي واحد من la famille ديالك. هادو هما هادو اللي كيسعاو كتقول لك عاونيه، راه تلقى عندهم البيلات ما راهمش عندي انا، ولا عندي تلقى مول الحانوت ديال الذهب، مول كيبيع عنده الحانوت ديال الذهب والله ما عنده البيلات اللي عنده عند الساعة، قسما بالله ما راهم عنده. باش نكونوا واضحين. دابا المشكل اللي عندنا البنات الصغاورين الولاد الصغاورين كيخرجوهم من المدرسة كيجديوهم يمشي يسعاو. ما فهمتش انا. يمشي ويقرا وصاحبي، يمشي ويقرا وصاحبي، يمشي ويقرا. دابا ولينا يوميا كنشوفوا شي حاجة جديدة. دابا المشكلة هما صحاب ال vacances ما بغاوش يروحوا حتى لبلادهم باي سبب. هذا الشيء عطيلي ولا نعايرك، اما تعطيلي ولا نزبل فيه. دابا هاد الساعة يا خويا انس الا ما عطيتيلوش يزبل فيه. سير قلب اصاحبي، سير. يلا تمشي دابا للسوق تلقى الالوفات، شي جاره الولد الصغير، شي جاره بنت، شي غادية بوحدها، ها اللي داير بينده، ها اللي قطع يدو، ها اللي كيقول لك فيها السرطان، ها اللي كيقول لك. دابا كل واحد باش كيسعى، هذيك الميدان كل واحد باش كيسعى. فهمتي يا خويا انس؟ دابا هذيك الميدان كل واحد باش كيسعى. كنتمناو من السلطات يتدخلوا في اقرب وقت، يجمعوا علينا هذا الشيء. اش الجالية نرحبوا بهم، يجيو مرحبا بهم، وهادو اللي هنا مرحبا بهم. جاو عندنا اصحاب الرباط، مكناس، فاس، طنجه، تطوان، بغاو يجيو لنا مرحبا بهم. فهمتي كيفاش؟ ماشي حنا نرحبوا بهم. تقول تجي تشري عليك، توقف عندها السعايه، عاوني، تقول الله يسهل، تعايرها. هذا لا يعقل. شكون واضح؟ هذه ما تبغيهاش لي، سواء انت لامك ولا لامي ولا اي واحد، ان سواء نعطيك رزقي بزز ولا نعاير. هذا هو الاشكال اخويا انس. كنتمنى من السلطات ان شاء الله في اقرب وقت يجمعوا علينا هذا الشيء باش نكونوا واضحين اخويا انس. سمعت هو فاش مرات خص يجي المقطع يفسوس السريفش باش يودن يفهم البوتا عرفت سمعت هذا اخويا انس النار وقع بالضبط غير الشيء ما يمثل كان باش هذه يوضع السلطات، باش هذه يوضع السلطات. ها الله يحمل الوالدين. ماشي مثلا غير مثلا جمع هو مرحبا اخويا عرفت الثمن يوقع. هذا اخويا انس وصغاري اذا شتنت صار فايت لي جمع ديال ما تيحفظ الصغار صار في غاز توش تيشتنت تا مزادو شي شتنت تا ثويا ثني صغاري ثني تتاتني ميمي صغاري دوستيش اش ماذا سينما موستيشاني شو السنة يصرف السنة من ما يحضرش صافني نهائيا. شكون سني بوستي شو سني لا من الصغيرين اش ماذا قطع رزقني. وثاني حاجة نهار انا سينو انا يتتاني انس روح عاقب خاس، روح سيش خاس، نروح هذني غادا في البيل، هذني هذا في العمارات، هذني هذا في ذوينات. والمشكلة مقران جار انت دي حرمني مزيان نصوفو نزيم مدرسه ما مشي كاش كاش يفقد العلم. اش كنت توا غير هذا الحال مي قسم ماذا استوثري سما ذا استوثري اخويا انا. فني دوز غاتشي الخارج يوقع شو دوز غاري شتنا انا عاود السخافي تريدي الخارج وتحفظ ربي قاز المتتبعين غتفرج دي فيديو يا ناس تحس الناس يشتنعاون هي الناس الله يسهل. قيمة كواريت ذانيت زبار ذي. ني ذا زبات راه تيني شو ذا ورني قحشومه تيني ذا انا سينو جاري ذاك شاشتيني ولكن ديال القنوات يعني السوء هو والو زعما راه تيدي حشومه. شنو الواحد النظام غدا يسناس قناة غادي تذكر الساعة باش تجيبني ما يمي قال خوك سماني تجاني ما نرتقينا غاغدا. يعني شي اللي خا كواخ بنا مثلا شي الشق ني غش اقش ما جات قناة انس فهمت شي الشق ني غش. نتمنى زي السلطات ان شاء الله اتك خدمة الناس في اقرب وقت. كثاني انس قال من توري غير تتاراو ما كتاس واش تجيبوا دير خا شقه يا قرخه غير خا الصبح باش يروحوا زوما وما واش نجي سلاح تجي شنو نجم تخص الجانج الفاميليا فما مال قاعدين يودن مساكين هيرشن الله يحسن عاون واصل ميزي غداول دين يودن وفينا غير ما تشن شارل تغلب خاص الزمان الله يحسن عاون اين تحق دايس اين شي قناة وما ينو عاونا ايه انا قد تون 8 اخويا قد تون 200 300 الف فرنكين نهار انس قد تبدا دي غاس تجي غير لا غونيز نوزان الذهب اخويا انس شنو اللي واضح. ونتمنى ان شاء الله زي السلطات تقدر خدمة الناس في اقرب وقت الله يحفظكم. سير ديروا في شي واحد جارك ما عندوش ولا شي واحد من la famille ديالك هادو هما هادو اللي كيسعوا كتقول لك عاوني راه تلقى عندهم البيلات ما راهمش عندي انا ولا عندي تلقى مول الحانوت ديال الذهب مول كيبيع عنده الحانوت ديال الذهب والله ما عنده البيلات اللي عنده عند الساعة قسما بالله ما راهم عنده. باش نكونوا واضحين دابا المشكل اللي عندنا البنات الصغاورين الولاد الصغاورين كيخرجوهم من المدرسة كيجديوهم يمشي يسعوا. فهمت انا يمشي ويقرا وصاحبي يمشي ويقرا وصاحبي يمشي ويقرا. دابا ولينا يوميا كنشوفوا شي حاجة جديدة. دابا المشكلة هما صحاب ال vacances ما بغاوش يروحوا حتى لبلادهم باي سبب. هذا الشيء عطيلي ولا نعايرك اما تعطيلي ولا نزبل فيه. دابا هاد الساعة يا خويا انس اللي ما عطيتيلوش يزبل فيه سير قلب اصاحبي سير. يلا تمشي دابا للسوق تلقى الالوفات شي جاره الولد الصغير شي جاره بنت شي غادية بوحدها ها اللي داير بينده ها اللي قطع يدو ها اللي كيقول لك فيها السرطان ها اللي كيقول لك. دابا كل واحد باش كيسعى هذيك الميدان كل واحد باش كيسعى فهمتي كي خويا انس. دابا هذيك الميدان كل واحد باش كيسعى. كنتمناو من السلطات يتدخلوا في اقرب وقت يجمعوا علينا هذا الشيء اش الجالية نرحبوا بهم يجيو مرحبا بهم وهادو اللي هنا مرحبا بهم. جاو عندنا اصحاب الرباط مكناس فاس طنجه تطوان بغاو يجيو لنا دور مرحبا بهم فهمتي كيفاش. اش حنا نرحبوا بهم تقول تجي تشري عليك توقف عندها السعايه عاوني تقول الله يسهل تعايرها هذا لا يعقل. شكون واضح هذه ما تبغيهاش لي سواء انت لامك ولا لامي ولا اي واحد ان سواء نعطيك رزقي بزز ولا نعاير. هذا هو الاشكال اخويا انس. كنتمنى من السلطات ان شاء الله في اقرب وقت يجمعوا علينا هذا الشيء باش نكونوا واضحين اخويا انس. سمعت هو تفاصيل مرات خص يجي المقطع يفسوس السريفش باش يودن يفهم البوتا عرفت سمعت هذا اخويا انس وقع بالضبط غير شي ما يمثل كان ماشي ديال السلطات الله يرحم الوالدين. ماشي مثلا غير مثلا مرحبا اخويا عرفت الثمن يوقع هذا اخويا انس وصغاري ليش تنتنا يصارف فايت اللي جمضي وما تيحفظ صغار صارف غاس توجد تيشتنتتا.